السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة، وهي إحدى أشكال شكل غرزة العنكبوت. غرزة العنكبوت ليها أشكال كتير جدا، وده الشكل البسيط منها، شكل سيمبل كده وبسيط وجميل جدا. غرزتنا النهاردة بنستخدم فيها غرزة الحشو وغرزة السلسلة فقط لا غير. عدد سلاسل البداية بتكون من مضاعفات رقم 12، يعني بتفضلي تضاعفي رقم 12 12 12 12، وفي النهاية بتزودي 13 سلسلة. ده بيكون من العدد اللي بنشتغل فيه، وكمان سلسلة إضافية بتكون ارتفاع غرزة الحشو لأول غرزة بنشتغلها. غرزتنا النهاردة تنفع صيفي، خريفي، ربيعي، شتوي، يعني لكل المواسم، مفيش موسم محدد ممكن نقول ان احنا نستخدمها فيها. طيب يا رندا، ممكن نستخدمها في ايه؟ ممكن تعملي منها كوفية، تعملي منها شال مستطيل بتكون روعة، تعملي منها بلوزة، تعملي منها حاجات كتير جدا. ممكن تعملي منها ستارة، مفرش، زي ما انت حابة تستخدمي غرزتنا النهاردة في كل الاستخدامات. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. اول حاجة طبعا بنبتدي نعملها، بنسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل في الحلقة بالإبرة بتاعتي، بلف الخيط وبخرج طرف الخيط، بشده بقى في عقدة البداية علشان نكون مجموعة من السلاسل. وزي ما اتفقنا مع بعض، مجموعة السلاسل بتاعتنا لازم تكون من مضاعفات رقم 12، وفي النهاية خالص بزود 13 سلسلة. هلف الخيط واخرج من الحلقة اللي معايا عشان اكون السلسلة بتاعتي. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ارجع تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. حابين نزود كمان تكرار مفيش مشكلة، لكن انا هكتفي بهذا القدر. اذا بعد ما عملت التكرار بتاعي مرتين 12 12، هزود 13 سلسلة اللي هم الاضافة بتاعتي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. بالاضافة طبعا بعد ال 13 دي كده، ده العدد اللي انا هشتغل عليه في القاعدة بتاعتي الثابت، يعني دوت مش من اي ارتفاعات. لكن السلسلة اللي جاية دي هزود سلسلة كمان، وهي ارتفاع غرزة الحشو. اول راوند عندي بشتغل فيه ايه؟ بيكون عندي طبعا بغرزة الحشو والسلاسل. عندي طبعا اول فراغ بسيبه اللي احنا ارتفعناه، هروح لتاني فراغ في الحلقة الخلفية من السلسلة واشتغل غرزة حشو. بنشتغل غرزة الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، قلنا اول فراغ هنسيبه، واروح للتاني في الحلقة الخلفية الباك لوب، ادخل هلف الخيط وهخرج معايا كده حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه. اول غرزة كده اشتغلتها كانت غرزة حشو، هشتغل كمان بعدها 3 غرز حشو في الثلاث فراغات اللي جايين. يبقى كده 1 2 3 4. اذا كده اشتغلنا كام في البداية؟ اشتغلنا 4 غرز حشو. من فوق هاخد 9 سلاسل مسافة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هسيب من تحت كام بقى؟ هسيب من تحت 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 هروح اشتغل غرزة حشو، وبكمل كمان بعديها 6، بحيث ان المجموع عندي يكون 7 غرزة حشو. كده 1 2 3 4 5 6 7، زي ما احنا شايفين بالشكل دوت اهو. هرجع اخد من فوق تاني 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. من تحت هنعد كام يا بنات؟ 1 2 3 4 5، ورقم 6 بدخل وبشتغل غرزة حشو، واللي بعدها كده 2، واللي بعدها كده 3 4 5 6 7. 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هنسيب من تحت 1 2 3 4 5، واخر 4 غرز بشتغل فيهم 4 غرز حشو بالظبط زي اللي احنا ارتفعنا واشتغلنا بيهم في البداية.
كده 1 2 3 4. زي ما احنا شايفين كده الراوند الاول بتاعي بيكون عبارة عن 4 غرز حشو، 9 سلسلة سيبنا تحتهم 5، 7 غرز حشو، وبعد كده 9 سلسلة سيبنا تحتهم 5 فراغات، 7 حشو، 9 سلسلة سيبنا تحتها 5 فراغات، وبعد كده 4 حشو. بعد كده هرتفع سلسلة واشتغل 3 غرز حشو على اول 3 غرز حشو، سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بشتغل اول غرزة حشو كده 1، واللي بعدها كده 1 يبقى 2، واللي بعدها كده 1 يبقى 3، وسيبنا الغرزة الاخيرة ما اشتغلناش فيها. هاخد 4 سلسلة مسافة، 1 2 3 4. هنعد من تحت بقى، احنا كان عندنا 9، هعد اسيب 4 من على اليمين و4 من على اليسار، وفي المنتصف بالظبط هشتغل غرزة حشو. 1 2 3 4، ودي كده رقم 5، او ان انت بتدخلي من تحت السلاسل مباشرة. تاني هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4. المرة دي بقى ايه، هنسيب اول غرزة من عندي هنا واخر غرزة، وهشتغل في المنتصف 5 غرزة حشو. هسيب دي واروح اشتغل هنا 1 حشو، 2 حشو سنجل كروشيه، 3 4 5. اصبح كده احنا سيبنا واحدة على اليمين وواحدة على اليسار. تاني هاخد 1 2 3 4، هنروح للمنتصف هنا في رابع سلسلة 1 2 3 4، وبدخله بعمل غرزة حشو، وارجع تاني 1 2 3 4. هسيب اول غرزة واروح لتاني غرزة واشتغل كده 1 2 3 4 5. تاني 1 2 3 4. هنعد السلاسل بتوعنا 1 2 3 ورقم 4، رقم 5 هدخل فيها واعمل غرزة حشو، 1 2 3 4. وهنسيب الغرزة الاولى ونشتغل على 3 غرز الاخيرة غرز حشو كده 1 2 3. زي ما احنا شايفين طبعا هيبتدي بقى الشغل بتاعنا يبان واحدة واحدة. نظبط طبعا شغلنا بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. طيب السطر الجاي بتاعنا هنشتغله ازاي؟ هنرتفع سلسلة، وزي ما قلنا هو شغلنا كله بالسلسلة، بغرزة السلسلة وغرزة الحشو. سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بردك عندي هنا 3 غرز، هسيب اخر غرزة هشتغل فوق اول 2 منهم غرزتين حشو كده 1 2. السلاسل بتاعتي تحت كانوا 4، هنا هنعمل 5 1 2 3 4 5. وهنروح فين يا بنات؟ هنروح شايفين بقى انا عندي غرزة الحشو اهي في المنتصف صح كده. هاجي هنا في الغرزة اللي قبلها من تحت كده هدخل واشغل غرزة حشو، وفوق غرزة الحشو نفسها بشغل غرزة حشو كده 2، وفوق السلسلة اللي بعدها بنزل كده وبشغل حشو. بالنسبة للسلسلة اللي هنا دي لو مش عايزين تشتغلوا على السلسلة وتتشد معاكم بالشكل ده، هتنزلوا تشتغلوا من تحت السلاسل مباشرة في المنتصف، تكون شكلها احلى من كده يعني. بعد كده 1 2 3 4 5. هنيجي هنا عندنا بقى ايه 5 غرز زي ما احنا شايفين. هنسيب اول واحدة واخر واحدة وهنشتغل على ال3 اللي في المنتصف غرز حشو. مش هشتغل في دي، اروح لرقم 2 كده 1 2 3 5 سلسلة 1 2 3 4 5. هيقابلني السلاسل بتاعتي غرزة الحشو قبلها سلسلة وبعدها سلسلة، بشتغل 3 غرز حشو فوقيهم، يعني اول غرزة كده اللي هي الاخيرة من هنا بشغل فوقيها حشو، وغرزة الحشو نفسها بشغل فوقيها حشو، والسلسلة اللي بعدها بنزل واشغل فوقيها حشو. تاني برجع اكرر 1 2 3 4 5. هنسيب اول غرزة ونشغل في الغرز ال3 اللي في المنتصف، ونسيب اخر غرزة 1 حشو 2 3
ونسيب اخر غرزة. 1 2 3 4 5. اول غرزة هنا اهي اللي قبل الحشو، فوقيها غرزة حشو، غرزة الحشو نفسها فوقيها غرزة حشو. السلسلة اللي بعد غرزة الحشو بشغل فوقيها حشو. بعد كده 1 2 3 4 5. هنسيب اول غرزة والغرزتين الاخرانيين بس اللي نشتغل عليهم غرزتين حشو كده. 1 2 زي ما احنا شايفين. وهيبتدي يبان بقى العنكبوت بتاعنا زي ما قلت لكم، شكلها جميلة جدا وفي منتهى الجمال والشياكة. طيب السطر الجاي هنشتغله ازاي؟ هنرتفع سلسلة كالمعتاد. احنا دايما في ارتفاعاتنا يعني اغلب السطور بنرتفع سلسلة واحدة بس كده. سلسلة، هلاقي عندي بقى هنا غرزتين حشو، هشتغل الاولى بس يا بنت، فوق الاولى بس غرزة حشو واحدة. بعديها 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هيقابلني بقى ايه 3 غرز حشو، وهروح في السلسلة الاخيرة دي اشتغل قبل ال3 دول غرزة حشو، واشتغل على ال3 3 غرز حشو زيهم. 2 3 4. وهنا في السلسلة اللي بعدهم كمان غرزة يبقوا 5. اصبح عندي كده العدد هنا بقى ايه، بقى 5 زي ما احنا شايفين. ونبتدي نكون طبعا شبكة العنكبوت زي ما احنا شايفين. تاني برجع اخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هيقابلني بقى 3 غرز حشو هنا من تحت. هسيب الاولى وهسيب الاخيرة وهشتغل في النص بس غرزة حشو ايه يا بنات، واحدة فقط لا غير، مش هشتغل غيرها. تاني 1 2 3 4 5. هيقابلني ال3 دول اللي قبلهم سلاسل وبعدهم سلاسل، هاجي قبلهم في السلسلة اللي قبل ال3 حشو دول واشتغل غرزة حشو، وفوق ال3 بشتغل غرز حشو، وفوق السلسلة اللي بعديهم بشتغل كمان غرزة حشو كده. 2 3 4. وفي السلسلة اللي بعدهم غرزة يبقوا 5 زي ما احنا شايفين. طيب 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. وهسيب اول غرزة من 3 دول واخر غرزة، وهاجي في المنتصف هنا بشغل غرزة حشو سنجل كروشيه واحدة. 1 2 3 4 5. عندي هنا بقى ال3 بشتغل قبلهم غرزة حشو، وهما فيهم كل واحدة فيهم غرزة حشو كده. 2 3 4 وغرزة كمان بعديهم يبقوا 5. 1 2 3 4 5. هسيب اول غرزة واروح لاخر غرزة موجودة عندي واشغل غرزة حشو، ونبتدي هنكون بقى الشكل بتاعنا. هيبتدي الشكل بتاعنا، بصوا هيبتدي يبان قد ايه جميلة ورائعة. صحيح مفرغة بس بصراحة شيك جدا وجميلة. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه، ارتفاعه مختلف بس ايه عن كل السطور. السطر الوحيد ده بس اللي بيكون ارتفاعه مختلف عندي. بيكون ارتفاعه ايه، برتفع 9 سلاسل. اول 4 سلاسل منهم بعتبرهم عمود ب2 لفة، وبقية السلاسل المسافة اللي هم ال5 بيكونوا المسافة ما بين العمود اللي هو ب2 لفة والمكان اللي هروح اشتغل فيه. ده 1 2 3 4. وده كده بعتبره عمود ب2 لفة. بعد كده 1 2 3 4 5. يبقى كده 9 سلسلة. هلف شغلي الناحية التانية زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وهنروح نشتغل فين. هنا هيقابلني ال5 غرزة حشو، هشتغل فيهم 7 غرزة حشو. ازاي يا رندا؟ يبقى قبلهم سلسلة وبعدهم سلسلة، بشتغل في كل سلسلة فيهم كمان غرزة حشو. يعني هاجي في السلسلة اللي قبلهم هنا من تحت هدخل واشتغل اول غرزة حشو كده 1، وفوق ال5 دول كل واحدة فيهم غرزة حشو كده 2 3 4 5 6. في السلسلة اللي بعدهم كمان غرزة يبقى 7. طيب بعد ال7 اللي اشتغلناهم هنشتغل ايه، 9 غرزة سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هنروح نشتغل فين يا رندا؟ شايفين هسيب بقى الفراغات دي كلها، هسيب السلاسل والحشو والسلاسل واروح اشتغل عند اخر سلسلة غرزة حشو. بكمل بقى كأني بكمل 7 غرزة حشو كده 1، وفوق ال5 كمان 5، وفوق السلسلة اللي بعدهم غرزة يبقوا 7 كده 2 3 4 5 6، وبعدهم غرزة فوق السلسلة الأخيرة دي يبقى 7
9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هنروح نشتغل فوق، بسيب السلاسل دي وبسيب الحشو وبسيب السلاسل دي ما عدا اخر واحدة بشغل فوقيها غرزة حشو كده. 1 و5 اللي بعديهم كمان 2 3 4 5 6 والسلسلة اللي بعدهم كمان غرزة يبقى 7. هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهنروح فوق غرزة الحشو اللي تحت دي اللي هي طبعا كانت اخر غرزة موجودة عندي، وهشتغل غرزة عمود ب2 لفة. بشتغله ازاي؟ وعفوا اني ما قلتش غرزة العمود ب2 لفة في بداية الشغل، ان احنا بنستخدمها من الغرز بتاعتنا. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف بقى كام مرة؟ 1 2، لانه عمود بلفتين معنى كده ان انا بلف الخيط على الابرة مرتين. بقى معايا 3 حلقات. هدخل في الفراغ بتاعي غرزة الحشو اللي تحت دي، هلف الخيط وهخرج. كده معانا 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3. نلف الخيط ونخرج من حلقتين، اتبقوا 2. نلف الخيط ونخرج من حلقتين. بكده بكون عملت العمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. بصوا طبعا هي بتكون ده شكلها زي ما احنا شايفين. وكل ما بنطلع بيها، وزي ما قلت لكم يا بنات حاولوا ان انتوا تشتغلوا الجزئيه دي في النص هنا مباشره، عشان خاطر السلسله الاماميه ما تكونش، الحلقه الاماميه ما تكونش باينه معاكم كده في الشغل. طبعا هو اول سطر بس اللي بيبان معاكي كده، لكن بعد كده اشتغلي في المنتصف زي ما قلت لك بالطريقه دي. السطر اللي جاي بيكون ارتفاعي غرزه سلسله، والف شغلي الناحيه التانية وبشتغل غرزه حشو 4 سلسله، 1 2 3 4. وهنروح نشتغل احنا تحت كنا شغالين هنا كام غرزة بقى من غرز الحشو؟ كنا شغالين 7. هنشيل منهم 1 من على اليمين و1 من على اليسار، اذا هشتغل 5 غرزة حشو في المنتصف. هشيل دي ودي وهسيب ادي واحدة، وهندخل في رقم 2 ونشتغل كده 1 2 3 4 5، وهسيب دي كمان. هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهاجي هنا في المنتصف بقى في السلسلة رقم 5 واشتغل غرزة حشو. طبعا انا مش هشتغل في الحلقة الخلفية لان انا محتاجة اشتغل من تحت هنا علشان ما يدينيش الشكل اللي تحت ده. في المنتصف كده هشتغل غرزة حشو. بصوا كده هتكون شكلها افضل يا بنات، بدل ما نشتغلها في السلسلة او الحلقة الخلفية نفسها. كده 1 2 3 4. هيقابلني بقى ال7 غرزة حشو. بسيب اول واحدة وبشتغل 5، واخر واحدة كمان بسيبها. 1 2 3 4 5، وبسيب الاخيرة كمان. 1 2 3 4، وهاجي في المنتصف هنا هبقفل بغرزة حشو، وبعد كده باخد 1 2 3 4 وبكرر. بسيب اول غرزة واخر غرزة وبشتغل ال5 اللي في المنتصف كده. 1 2 3 4 عفوا 4 5. 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهنعد بقى من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل في الحلقة الخلفية مع المطب اللي في الخلف. بيبقى معايا على الإبرة حلقتين، بقفل بغرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. نظبط بقى شغلنا بالطريقة دي اهي. طيب السطر اللي جاي بيكون ارتفاعه بنرتفع سلسلة كالمعتاد، بلف شغل الناحية التانية. عندي هنا بشغل غرزة حشو فوق غرزة الحشو بتاعتي، وفوق السلسلة اللي بعدها بشغل كمان غرزة حشو، يبقى كده 2 حشو. يعني كأني بكرر السطر رقم 3 الراوند نمبر 2. بعد كده هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هيقابلني دلوقتي كام بقى غرزة حشو؟ عندنا هنا 5. هسيب منهم واحدة على اليمين واحدة على اليسار، واشتغل بس على ال3 اللي في المنتصف. سيب اول واحدة وكده 1 حشو 2 حشو 3، وهسيب الغرزة الأخيرة واخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هيقابلني عندنا هنا زي ما احنا شايفين
الغرزة اللي في النص دي وقبلها 4 سلاسل وبعدها 4 سلاسل، هروح اشتغل في السلسلة اللي قبلها غرزة حشو، وعلى الحشو نفسه بشغل غرزة حشو، والغرزة السلسلة اللي بعد الحشو بشغل حشو. انا كده بدأت اكون تاني 3 غرز حشو، 1 2 3 4 5. هنسيب اول غرزة واخر غرزة، وفي الثلاثة اللي في النص بشتغل 3 غرز حشو، 1 2 3. هرجع تاني 1 2 3 4 5، واجي هنا عند غرزة الحشو اللي في المنتصف دي قبلها بشغل فوق السلسلة اللي قبلها غرزة حشو، وفوقيها هي نفسها بشغل حشو، وفي السلسلة اللي بعدها بشغل حشو، 1 2 3 4 5. هنسيب اول غرزة واخر غرزة ونشغل في الثلاثة اللي في المنتصف، 1 2 3. وزي ما ابتديت بختم الراوند بتاعي، 1 2 3 4 5. هنسيب السلاسل كلها والسلسلة اللي قبل الأخيرة اللي هي الأخيرة سوري بشغل فوقيها غرزة حشو، وغرزة الحشو طبعا اللي في الآخر خالص بشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده خلاص يا بنات هبتدي أكرر السطور اللي احنا عملناها كلها، طبعا بداية من السطر رقم 2. يعني التكرار بتاعي للغرزة بتاعتي بفضل اكرر كل السطور اللي اشتغلناها قبل كده بداية من السطر رقم 2. يعني 2 و3 و4 و5 و6 و7، يعني 6 سطور تكرار لغاية ما توصلي طبعا للارتفاع او المقاس اللي انت حباه. زي ما احنا شايفين بنبدأ نكون مجموعة من شبكة العنكبوت، وفي النص كده بتكون شكل العنكبوت بشكل مبسط جدا. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. تقدري زي ما قلتلك تعملي منه حاجات كتير جدا، واتمنى ان الغرزة بتاعتي تكون سهلة وبسيطة. وفي الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله هنشرح اكتر من شكل الاشكال طبعا غرزة العنكبوت. اتمنى ان الفيديو طبعا ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وعاوزه اقول لكم ان السطر اللي جاي هيكون السطر رقم 2. طبعا هنبتدي نكرر بقى التكرار بتاعنا بداية من السطر رقم 2. اتمنى طبعا المشاهدة تكون ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.